سلام تعني هبلي كبرات فتوات تخطتلتي مدب سابوين تايمس لمون كم تلمود نسعى الزحرنا يوم حاصرتن اوانال زلنا مزيناتات حزنا لكم مسينا لنا نسنا مكتالكم نعدم فلما عندنا تتهم نبخم كنبل صمدو بسرات حزو داقم قلقليلو صندوق فرسي እንዳበሉ በጸለቲ ኩዛዕነ ጸን ሓበሬታ ሃደሽ ደሽ ዘበለ ሰበር ዜና ሒዙም ቀልቀሊል ይርከብ እንታይ ተሰምዐ ብዝርዝር ናባኹም ከነብሊና በዓል ህዳር ጽዮን ብድምቀት ንምቅባር ከተማ አክሱም ካብ ዝኾነ ግዜ ንላዕሊ ብድምቀት አጋይሻን ምቅባል አበ ምድላው ትርከብ ኣብዚ ጉዳይ እውን ዝርዝር ሓበሬታ ክህልወና እዩ በተመሳሳሊ ምስ በዓል ህዳር ጽዮን ተተሓይዙ ካብ ከተማ መቐለ ተሰምዐ ተመሳሳሊ ሓበሬታ አበ ምድላው كترخبوهم كبراتن فتواتن تخاتلتنا ازيوم من كالوتن زكاة علتو مدلونا اسكع فتصامي بمصنح كتكتاتلونا دم لايك كومنت شير سبسكرايب مقبار كيزنقوم ببزلهمو سنة صانحيت عالم لخا معالت قدعات عكلات كلتشحن 18 عامة مرات ببرك هاجر 24 حدر عباك تمام مقالة كم زخبر بيرو محبرة وقدعات اقرمت كالن تكريا فليتو اتبع عليه ان قدعات عكلات زحقو في محبرة سب مهناس نزحاشا محبرة وعبيت بزبل تيما كم زخبر تقالي صلون قدعات عكلات محبرة يكون مع عموم نمعباي كل مدى وتصادف ومن تتقع منتو من نمرقات قد حبرة سبه لعول كم زخوة دمه مقتل حلاف بيرو محبرة وقدعان اقرمت كال تكريا اي قبر سلاسي طارق حبيرولهم اتبعاله نخلينا بزبل بسبورتا ودرات لقاسا دم بانال ميت بحلاو مرئيت عودة معخل أورتو فيزيوثيرابي مقالن كالوته نتبع على الزد مقو مرحا قبرتات كمز السالتو كوميتي تطايشون نفس رح كمز تعاتوه تقاليسو اللهم أبا كلي تشحن عسر تحرين عامة مرزة تخايدة مصنعتو ودبت عنا عالم كمزن ملاختم قد انت توقينات ببركة تقراي حدنت ب3 مليون قدعات عكالات كمز نبرن دحر تخوينات قن كمز تعاصفه اي تقبر سلاسي وستيخوم حبيروم يوم يوخون بارك ادم حزين بزح تخرج زي تقبرلون اب حبرة سبزلو زي تقرفه دحر عاد حساسبان قنت سابن نقودات اكلات عابي مقلالن زي محب حابن عابي ساقامات خوينم صني حميم قبل زحال ازقلص اتحلافي سلازي حزون زلاع مفتحي عابي من داي كله كرب عرب تساتفون تتقامنتن عابي مرقاص تخرت كقبرلهم بقصال ندما عرسوم نمعبا يكونها عدوم نملمع عابي زقبره دقافات قدميت كسرحلو كم زقبا اي تقبر سلاسي صوي عملهم أبي بيرو كوميشن حربينيات تقري مكايد سرح ماخل حويتن حكمنا حربينيات تقادلتين اي تقرايات حدث بقديهم كم تقري بركز زبودو قدعات اكلات كم زلون ازم قدعات اكلات ناي محوين ناي محب حابن اقري متكالن محقازن قدا كل حبرة سبسل زخونا أبي قدعات اكلات زلو صقم نمقرف ناب زحش درجة نخسقاقر بعالتنا انا زلنا كبل تقيسهم اللهم أبي كل مداول معاد كساتفون كالمعون حبرة سبزلو وقنزاب كعبن تخرج هيبكا كسرحلون محكا من سلطنة أبي محابيخون أبي تمرتي كساتفو مقبارة لمعات حان تعدي أبي مرقاص أبي أستواص اللو وكلو تقيسم اللوم تي محابر بعسرة 1986 عام تمرت تعيشون لعلي 30 شح عبالات حقيفو يركب زبالة دما أبي بيرو محابرة وقودياتن أقرمت كالن حلافي كتتل عبالات آي تولي بحتها أبل علي قودات بتصح زلو زخون يخون تسعنون مقرف منقص ترح زيخونسن ما دارك تأكلات ون قديم كواسو يقبا كبل أب زحلفو ملاختي تغيسولهم عالم لخا معالت قودات أكلات ببرك هاجر نمبل 33 قزم ببرك عالم دما نمبل 34 قزه كم تخبر ون تتغيسولهم أبي كتما مقالة كفلة كتما كويحن أبي كالوت كفلة كتما تات مقالة بزل على الدمك أتخبر بعل هدار جين مريم سلام أخوين نخلف زي توارد سرح يسرح كم زلو بيت صحفة زفر سلام نصدتان كتما مقالة فليتو حلف بيت صحفتها أي تردهين في الصحة مس 104.4 ريديو اف ام مقالة أبي زقبرو صانحيت كم زقلصهم ببركي كتما مس أمرر حصدتها بوليسن ملشان كفلة كتمان كم أول مس أمرر حسراويت حافشاوي صدتها اتا ختمه وحسن مقبار بفلاي دما ابي كفله كتما كويحن كاروت كبابتات مقلم بدمقت زخبر بعل هدار صيون مريم بسلام نخحلف زتوعدد سرح نمسرح مدلاوات كم زتزازمو ابرهلهم بيت صحفه الزفر سلام نصطن كتما مقله اتوم زقمطم انفتات بعوت نخوغنو
ካብ ላዕሊ ክሳዕ ታሕቲ ዘሎ መሪሕነት ሓላፍነት ክዋፃእ ዘዘኻኽሩ ኣይተረዳሃይን ፍስሃም ሓለዋ ፀጥታ በዓል ምክንያት ብምግባር ጥራሕ ዝስራሕ ስራሕ ከም ዘይኮነ ርዱእ ብምግባር ሰላምን ፀጥታን ከተማና በዘላቅነት ውሕስ ንምግባር ኩሎም ኣብ ህዝቢ ልኡኽቶ ሓላፍነት ዘለዎም ኣካላት ፀጥታ መዳርግቲ ኣካላትን ብልዑል ተወፋይነት እጃሞም ክዋፁ ይግባእ ተባሂሉሎም መላእ ነባራይ ሕብረተሰብ ከተማ መቐለ ድማ ኣብ ሓለዋን ፀጥታን ከባቢኡ በዓል ዋና ኮይኑ ኣብ ጎኒ ኣካላት ፀጥታ ተሰሊፉ ከምቲ ልሙድ ንጡፍ ተሳትፎ ክሕይል ድማ ፃውዒት ቀሪቡሎም ታሪካዊትን ጥንታዊትን ዝኾነት ከተማ ኣክሱም ብድምቀት ንዝኽበር በዓል ህዳር ፅዮን ካብ ዝኾነ ግዜ ንላዕሊ ፍልይ ብዝበለ ድምቀት ንምኽባር ኣድላይ ዝተባሃለ ምድላው ኣዛዚማ ኣጋይሻ ንምቕባል ኣብ ሰፊሕ ምድላው ከም እትርከብ ተገሊጹ እቲ ሃይማኖታዊ በዓል ህዳር ፅዮን ብድምቀት ንምኽባር ሰላምን ፀጥታን እታ ከተማ ውሕስ ንምግባር ኣካላት ፀጥታ ምስ ሕብረተሰብ ተዋዲዶም ይሰርሑ ከም ዘለዉ ዝተገለጸ እንትኸውን ሕብረተሰብ ከተማ ኣክሱም እውን ብተመሳሳሊ ኣጋይሹ ንምቕባል ኣድላይ ዝተባሃለ ምድላው ዛዚሙ ከም ዝርከብ ተገሊጹሎ ድሕር ጽባሕ ሰንበት ኣብ ታሪካዊትን ጥንታዊትን ከተማ ኣክሱም ዕለት 21 ዝኽበር በዓል ህዳር ፅዮን ካብ መላእ ዓለም ሰዓብቲ እምነት ክርስትና ናብ ከተማ ኣክሱም ብበዝሒ ከም ዝውሕዙ ይንገር እዚ ብኣማኢተ ኣሽሓት ዝቁፀሩ ዜጋታት ዝዛተፍሉ ሃይማኖታዊ ክብረ በዓል ብድምቀት ንምኽባርን ሰላምን ፀጥታን ውሕስ ብዝኾነ መንገዲ ንኽዛዘም ሕብረተሰብ ከተማ መቐለ ምስ ኣካላት ፀጥታ ተዋዲዶም ይሰርሑ ከም ዘለዉ እዩ ዝበፅሐን ሓበሬታ ዘመላኽት بمقصال حزي زبصحني سبر زينا نباهم كنبل صمدو فصيمو ندحريت كملسنا بزيخ بركي كم زبصح زملاخت حبريتا كبابي مرببه تسمعلو صمدو كلتيوم حزبታት ማለት ውን ህዝብታት ትግራይን ኤርትራን ንምዝያድ ንምጥንካር ዘዓለመ መድረኽ ኮይኑ ዝቀፀለ እንትኸውን ሕዚ ከዓ ኣብ መረበ ታሪካዊ ዝተባሃለ መድረኽ ተዳልዩ እንዳተኻየደውን ይርከብ እቲ መድረኽ ዝተዳለወ በዓል ሼክ ሙሳ ዝያራ ምክንያት ብምግባር ምዃኑ ዝተገለጸ እንትኸውን ሰዓብቲ እምነት እስልምና ኤርትራውያንን ተጋሩን ኣብ መረብ ተራኺቦም ድምቕ ብዝበለ መንገዲ የኽብርዎ ከም ዘለው ተገሊጹሎም ከምዚ ዓይነት መድረኻት ድማ ኣብ ቂምን ጽልን ተሓፂሩ ፀንሐ ርክብ ህዝቢ ክልቲኦም ሃገራት ናብ ነቡር ንምምላስ ሕውነትን ፍቕርን ንምዝራ ናብ ልምዓት ንምስግጋር ተሊሙ ዝተጀመረ ጽምዶ ኣብ ምጥንካር ዝለዓለ እጃም ከም ዘለዎ ተገሊጹሎም ርክብ ክልቲኦም ህዝብታት ንምዕንቃፍ ሰፍሕቲ ናይ ፕሮፓጋንዳ ወፍሪ ክካየድ ዋላ እኳ እንተጸንሐ ጽምዶ ግን ክገጥምዎ ንዝኽኣሉ ዓንቀፍቲ ዝተባሃሉ ናይ ፕሮፓጋንዳ ወፍርታት እንዳፈራረሰ ፈጺሙ ንድሕሪት ክምለስ ናብ ዘይኽእል ብርኪ ከም ዝበፅሐዩ እንዳተገለጸ ዝርከብ ጽምዶ ተጠናኺሩ መቀጸሉ ከመይ ትዕዘብዎ ኣብ ኮሜንት ኣካፍሉና